يتقرب لي، اللي يفكر يتقرب لي من رجال الى مرة، والله العظيم اللي يفكر يتقرب لي ما يلقاني. يعني انا من الصغر انا ضايعة، عشت تفكك اسري ونمت بالشوارع وانحدرت ابويا فيتر، انحدرت من مناطق فقيرة، مناطق شعبية، كنا نتحصر على الخبزة. خبزه كانت ما عندي خبزه. وين كنتوا؟ وين كان عماتي؟ وين كانت العالم؟ وين كانوا دولة كلهم؟ وين كانوا من اختي صغيرة مريضه وراح اتوسل بيهم واقول لهم بس اريد علاج لاختي، هاي راحت يقولون هاي دولي طبك مرض انت واختك، واختي توفت بين يدي. هسه صاروا يستشرفون براسي يبيعون شرف. هاي الناس اللي حايره بالمي وحايره بالعيشه وحايره بالايجارات وحايره بالجوع. ايش قالت تيسير؟ وش حتى تيسير العالم بيا حال. قسما بالله اللي يفكر يتقرب لي، قسما بالله اللي يفكر يتقرب لي. شوفوا باعوا العمر واحد والرب واحد. قسم والله ما يلقوني، ما حد يقدر يتقرب لي، يعني ما يلقوني، يعني انا انسانه ما عندي شيء اخسره، ما عندي شيء اخسره، خسرت كل شيء غير بس بالي على بناتي ذني الاطفال الصغار، لكن غير شيء ما عندي اخسره اني. ومنك لله يا قحطان عدنان، الله لا يوفقك. ومنك لله يا ايناس الخالدي، الله لا يوفقك. يا كذابه، يا سعلوه، يا ممثلة. مليون مرة تطلع بمواقع التواصل انا بطلت، انا ما ادري شنو. عدنان العراق كله يكرهك، كله يكرهك، كله يكرهك، كله يكرهك، كله. وش عندك؟ يلا ايش عندك سوي. ولو بك خير مو تولي لك مرة، لو بك خير مو تولي لك مرة يا مرتشي. العراق كله يكرهك، كله يكرهك العراق. حوبة الناس هاي دا يصير بيها كلها بخطيتك ابو المصايب. هجمت العراق هجم حقير، الله لا يوفقك. الله كافاني تعبت. انا حبيت اوصل كم حكاية وخلاص هاي. يلا bye bye.